Hi everyone and welcome to a new lesson. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وأهلا وسهلا بكم في درس جديد. In this grammar lesson في هذا الدرس ديال النحو we're going to learn some concession links. غادي نتعرفوا على الروابط links الروابط. الروابط هادو كتخص الشق ديال الكونسيشن بمعنى التضاد. ملي كنقولوا اللينكس او الروابط بمعنى واحد المجموعه ديال الكلمات اللي بهم كنربطوا جمل ديالنا. الموضوع ديال هاد الكونسيشن لينكس فيهم ثلاثه: in spite of, despite and although. هو في الواقع راه ماشي غير هادو اللي كاينين، ولكن راكم شفتوهم يعني من قبل مع الاساسيات ديالكم في linking words. والlinking words فيها 5 ديال الاجزاء نذكركم بهم. فيها الاديشن، الكونسيشن اللي عندنا اليوم، الكونتراست، الverbs and cause and effect. في الحقيقة هذا الدرس هذا كيتطلب واحد يعني التركيز والوقت والجهد. مازال ان شاء الله غادي نعاودوا نرجع لهم في عما قريب في المراجعة، وان شاء الله في التدريب على الامتحانات الوطنية. إذا نركزوا فقط على هاد 3 ديال links or linking words. in spite of كنقصدوا بها رغم أن أو رغم. despite نفس الشيء، رغم أو رغم أن أو بالرغم من. although رغم. إلا عقلتو كنتو شفتوهم بالفرنسية في الإعدادي، l'opposition même si bien que malgré إلى آخره. إلا كنتو عقلتو على الدرس الفرنسي راه هو هذا اللي عندنا بالإنجليزية. So firstly let's study these sentences. نحاولوا ندرسوا هاد الجمل هادو باش نفهموا القواعد ديالنا بالنسبة للكونسيشن links. In spite of working hard on her project, Sarah didn't succeed in convincing the jury. بمعنى بالرغم من العمل الجاد ديالها على المشروع ديالها، سارة ما نجحتش في إقناع اللجنة. إذن لاحظوا معايا in spite of عندنا working مسطرين تحتها، وغادي نشوفوا القواعد من بعد. In spite of her hard work, Sarah didn't succeed in convincing the jury. بالرغم من العمل الجاد ديالها، سارة لم تفلح أو لم تستطيع أو لم تنجح في إقناع اللجنة. إذن نفس المعنى، ولكن لاحظوا معايا عندنا هنايا gerund بمعنى verb plus ing form. verb كنضيفوه ليه ing، وهنا ما عندناش verb plus ing form ولا gerund، وإنما عندنا فقط noun. إذن نفس الشيء، هذا noun work وحتى هذا noun.
خصكم تعرفوا باللي أي فعل ضفنا له ing form كيعطينا noun، كيتحول لنا noun. Let's take some examples. To read or read اللي هي قراءة، reading قراءة. write كتابة، writing كتابة إلى آخره. Despite the Browns' wealth, they seem unhappy. Despite the Browns' wealth, they seem unhappy. بمعنى بالرغم من أو رغم الغنى ديال العائلة ديال براون ما كيبانش عليهم أنهم سعداء، أو كيبان عليهم بأنهم غير سعداء. بالمناسبة ملي نلقى يعني كلمة مكتوبة in capital letter أو ماجيسكول والأس مع بطبيعة الحال definite article the بمعنى اسم عائلة. في الإنجليزية الأسماء العائلة كياخدو الأس عكس الفرنسية كتاخد شي اس. إذا the Browns أو the Jones إلى آخره عائلة جون أو عائلة براون. إذا بالرغم من الغنى ديال عائلة براون كيظهر عليهم أنهم غير سعداء. إذا لاحظوا معايا بالرغم من العمل، بالرغم من العمل، بالرغم من الغنى، إن هادو أسماء بمعنى nouns. وبالتالي القاعدة اللي غادي نشوفو إن شاء الله اللي غنسجلوها هنايا هي ملي يكون عندنا in spite of أو despite القاعدة هي إما plus verb and ing or gerund بمعنى الفيرب كنضيفوه للفورم يجي باش كيعطينا الاسم. لأن سبق لي قلت بأن إن فوا كنضيفو الاي ان جي للفيرب راه كيعطينا اسم، إما كيكون اسم بهذا الشكل هذا أو لا اسم حقيقي. دابا نشوفو أمثلة أخرى إن شاء الله في التمرين. دابا لاحظوا الجملة الأخيرة Although Tim was a good football player, he couldn't score any goals. بمعنى رغم أن تيم كان واحد اللاعب كرة القدم اللي هو جيد إلا أنه ما استطاعش يسجل أهداف. إذا شنو لاحظتوا بالنسبة للجملة الأخيرة؟ كنلاحظوا بأن في الجملة الأخيرة اللي استعملنا فيها اللينكين وورد ولا الكونسيشن لينك اللي هو although القاعدة دونك هي plus subject or pronoun كيكون اسم النيت يعني بين أو pronoun he or they etc plus verb كيتصرف. هنا ما عندناش أفعال مصرفة في هذا الحالة ديال in spite of or despite، عندنا موراهم noun. ولكن في although لاحظوا معايا بأن موراها subject كما قلنا ولا pronoun plus verb يعني مصرف على حسب التنس ديالو ولا على حسب الزمان ديالو present or past or future على حسب. إذن بالتالي غادي نحاولوا نملؤوا هاد الوثيقة هادي بالقواعد اللي استخلصنا من A. إذا القواعد اللي غادي نستخلصوا من A هو أن in spite of وحتى despite واخا مفرقين هنايا راه بحال بحال، حتى إلا بحثتوا في الانترنت غتلقاو نفس الشيء. إذا نفس القواعد واخا هنايا كيطلبوا أن مثلا in spite of تيكون موراها gerund و despite noun ولكن راه نفس الشيء. إذا القواعد اللي ممكن يعني نستخلصوا من هنا هو in spite of or despite اللي قلت المعنى ديالها أو المعنى ديالهم هي رغم أن بالرغم من أو رغم، يعني خص يكون إما gerund وهادشي راه كاين مكتوبة نشوفوه دابا، إما gerund بمعنى verb plus ing form بحال working، أو اسم
حقيقي ما فيهش لا فورم ينجي بحال work أو لا حوايج أخرى غادي نشوفهم. ولكن بالنسبة ل although plus subject or pronoun plus كما شفنا هنايا plus subject or pronoun plus الverb كيتصرف على حسب الزمن. إذن هالقواعد غادي نبينهم لكم دابا. So, in spite of plus noun or gerund. Also, despite plus noun or gerund. But, although plus subject plus verb according to the tense أو حسب الزمن. واحد الملاحظة we can use in spite of and despite with the expression the fact that plus subject plus verb. بمعنى يمكننا نستعملوا يعني اللي كيورز ديالنا اللي هما in spite of or despite مع هاد العبارة هادي اللي هي the fact that plus verb plus subject plus verb. علاش؟ لأن the fact that كتسهل علينا أننا نقوموا بالتمرين ديالنا، ما نحتاجوش أننا نبداو نقلبوا على الناون. لأن مثلا يقدر يعطيكم مثلا as adjective sick اللي هو مريض، إذن خصنا الناون ربما يقدر نغفلوا عليه ما عندنا شي الناون. إذن شنو هو الحل؟ الحل هو the fact that كما نشوفوا في الأمثلة دابا sick as adjective مريض، ولكن النون هو sickness. إذن ما عندناش sickness. إذن شنو هو الحل؟ كنستعمل the fact that هي اللي كتحل ليا المشكل كما غنشوفوا في المثال التالي. Example 1. Jim worked very hard. He didn't pass the exam. في الغالب أو عموما هكذا كيتحط لنا التمرين في الوطني. إذن التمرين شنو فيه؟ جيم اشتغل يعني جاهدا أو بجد، ما نجحش في الامتحان. إذن خصنا نستعملوا العبارة ديالنا اللي هي in spite of or despite اللي هي بالرغم من. بمعنى بالرغم من العمل الجاد جيم لم ينجح في الامتحان. إذن تنكتبوا despite or in spite of the fact that Jim worked very hard, he didn't pass the exam. إذن ما درت حتى شي حاجة هنايا إلا بعض الأمور خفيفة اللي هي من طبيعة الحال اللي عندنا هنا التمرين راه عندنا هي فول ستوب نقطة، يمكن من طبيعة الحال ما غاديش تبقى فول ستوب راه كاما. وهنايا عندنا في التمرين capital letter بمعنى ماجيسكول أو حرف كبير. طبيعة الحال ما كيبقاش، لأن كتعرفوا بأن after full stop أو لا مور النقطة طبيعة الحال كيخصنا نبداو بكابيتال ليتر ولا ماجيسكول. هادو هما الملاحظات يعني البسيطة اللي ممكن يعني نغيروها أو الملاحظات اللي ممكن نلقاوها في هذا. An example or another example. Example 2. COVID-19 is a very dangerous disease. Some people don't respect the protection instructions. قلت في التمرين بأن وباء كورونا 19 هو واحد المرض اللي هو خطير. عافاكم ما نحتاجش نبدا نوصيكم انكم تسجلوا فوكابولير قدر المستطاع. يعني سبق لي قلت لان الفوكابولير هو الذي يأهلنا ان شاء الله اننا نفهموا النصوص ديالنا او لا لو تكست اللي غيتحط لنا ان شاء الله في الوطني، او بطبيعه الحال حتى كيفاش يعني نحرروا المواضيع ديالنا او نكتبوا انشاءات ديالنا الرايتين بطبيعه الحال. اذا كوفيد-19 اللي هو وباء كورونا هو واحد المرض اللي هو خطير جدا.
some people don't respect the protection instructions. بمعنى بعض الناس لا يحترمون يعني تعليمات الحماية. إذا ما عنديش مثلا أنايا النون اللي غادي نجيب من dangerous because dangerous is an adjective هو راه نعت أو صفة. خطير كيف هو how is it خطير dangerous. إذن أنا خصني الخطورة بغيت نقول بأن بالرغم من الخطورة ديال هذا المرض ما عنديش الخطورة مثلا in English. إذن شنو هو الحل؟ الحل هو أنني خصني نستعمل the fact that. ولكن إلا كانت مقبولة في الامتحان لأن بعض الأحيان يكتبوا في الامتحان الوطني أن the fact that is not acceptable بمعنى غير مقبولة. إلا كانت مقبولة نفكر راسنا بها، ما كانتش مقبولة نعتمدوا على الفوكابيل ديالنا اللي غادي نبقاو نسجلوا إن شاء الله. إذن ما درت والو، يلا استعملت اللينكين وورد ديالي اللي هو in spite of or despite. ضفت موراها العبارة اللي هي the fact that اوكي the fact that ودرت الجملة ديالي حطيتها كما هي، ما درت حتى شي حاجة إلا بعض التغييرات كما قلنا اللي هي بطبيعة الحال في التمرين عندنا النقطة خصنا نديرو فاصلة، وبطبيعة الحال إذا مول الفاصلة في التمرين عندنا كابيتال ليتر، إذا ما كتبقاش كابيتال ليتر. هادشي اللي درت. Now in C we have an exercise. C عندنا واحد التمرين. We're going to complete these sentences. غادي نكملوا هاد الجمل هادو with one of our linking words بواحد من الروابط ديالنا اللي هي in spite of or despite or although اعتمادا بطبيعة الحال على القواعد اللي سجلنا. We understand our lessons. We make mistakes from time to time. إذن كنلاحظوا معنا هنا subject وعندنا verb to understand in simple present. إذن مادام عندنا subject a verb in present simple tense مصرف، وبالتالي غادي نستعملوا linking word ديالنا اللي هو although كما شفنا في القواعد. وبالتالي although we understand our lessons we make mistakes from time to time. بمعنى رغم أننا كنفهموا الدروس ديالنا يعني نرتكبوا أخطاء من حين إلى آخر أو مرة. Now two, having worked for many years, Jack can't buy that nice house. مادام عندنا gerund or verb plus ing form بطبيعة الحال in spite of or despite. So we can say يمكن نقولوا in spite of having worked for many years or despite having worked for many years Jack can't buy that nice house. بمعنى رغم يعني الاشتغال ديالو لعدة سنوات جاك لا يستطيع شراء تلك أو ذلك المنزل الجيد. 3. The increase in oil prices, people continue to travel by car. So we have a noun عندنا اسم، كتعرفوا الاسم يعني كيتميز بالdefinite article the اللي هو ال أو le la le etc. إذن هذا راه اسم. مادام عندنا اسم as we have a noun, so of course we should use in spite of or despite. So we can say in spite of or despite the increase in oil prices,
people continue to travel by car. بمعنى بالرغم من أو رغم الزيادة في الأثمنة ديال البنزين، العديد أو الناس مازالين كيستمروا أو مستمرين في السفر بالسيارة. إذا سجلوا لي هذا الفوكابيل ديال هو اويل. اويل المعنى ديالو الأول اللي هو الزيت من طبيعة الحال، الزيت فور اكزامبل أوليف اويل، زيت الزيتون. وعنده معنى آخر اللي هو كما شفتوا هنايا البنزين، رغم الزيادة في الأثمنة ديال البنزين الناس مستمرة في السفر بالسيارة. إذن البنزين، الزيت، وكذلك حتى البترول أو النفط. إذن ثلاثة ديال الفوكابولير أو ثلاثة ديال المرادفات اللي ممكن يعني نستخلصهم من هذه الكلمة اللي هي oil. Now let's complete the following sentences. نحاولوا نتمموا هذه الجمل ثلاثة اللي عندنا هنايا. In spite of I still feel a pain in my shoulder. كنذكر التلاميذ الأعزاء، راه هنا ما كانش عندي فوكابولير، راه غادي يستعصى عليا أنني ندير التمرين أو هذا النوع من التمارين من طبيعة الحال إن شاء الله في امتحان الوطن، ومازال كنوعدكم بالتدريب إن شاء الله والمراجعة. غادي نبداو نلاحظوا بأن إلى واحد المجموعة ديال التمارين إلا ما كانش عندي فوكابولير، واحد الباكاج، واحد الباك براون كما قلنا في الفوكابولير، راه ما يمكن ليش باش ندير التمرين إلا ما كنعرفش نتيتقل تما. وكاين نوع آخر ديال التمارين اللي ممكن أنني واخا ما يكونش عندي فوكابولير ممكن أنني يعني ندير التمرين ديالي. إذن in spite of I still feel a pain or I still feel pain بلاش هالأي pain in my shoulder. بمعنى بالرغم من لا زلت أحس بألم في كتفي، مازال كنحس بواحد الألم في الكتف ديالي. إذن بالرغم من اش ممكن نقولوا بالرغم من يعني زيارة الطبيب، زيارة نون، بالرغم من أخذ الدواء أو تناول الدواء إلى آخره. إذن عندنا in spite of خصنا اسم. So this is the answer. هذا هو الجواب. For example, we can say in spite of taking the medicines or in spite of visiting the doctor, I still feel pain in my shoulder. بمعنى بالرغم من أخذ أو تناول الدواء أو الأدوية، أو بالرغم من زيارة الطبيب، لا زلت أحس بألم في كتفي. Or despite a rest I still feel pain in my shoulder. بمعنى رغم الراحة، الريست هي الراحة، إلا عقلتوا راه شفنا الريست هو الاستقرار السياسي كما قلنا إلى آخره، أو الاستقرار الاجتماعي social arrest or political arrest. دونك دابا معنى آخر للريست هو الراحة. بالرغم من الراحة لازلت يعني أحس بألم في كتفي. Now to despite my grandfather exercises early in the morning. Despite my grandfather exercises early in the morning. بمعنى رغم شي حاجة جدي يتمرن مبكرا أو في الصباح الباكر أو مبكرا في كل صباح أو في الصباح. إذن
شنو هو الجواب؟ ممكن نقول مثلا بالرغم من كبر سنه إلى آخره. بالرغم من كبر سنه، كبر لاحظوا معايا، كبر سنه، أو بالرغم من كونه بالرغم كونه مسنا، جدي يتمرن مبكرا في الصباح. إذن what is the answer? We can say despite his old age, or despite being old, my grandfather exercises early in the morning. قلت بالرغم من كبر سنه، his old age، كبر سنه، أو بالرغم من كونه مسنا، جدي يتمرن مبكرا في الصباح. 3. Although in that company for many years, Bob was dismissed yesterday. Although in that company for many years, Bob was dismissed yesterday. بمعنى رغم، لاحظوا معي قلت رغم ماشي بالرغم من، رغم أن، سميح I'm sorry، رغم أن إذن كنتوقع أنني خصني تصريف. إذن رغم أن في تلك الشركة لعدة سنوات بوب أقيل البارحة أو أمس. رغم أنه نقول نحن مثلا اشتغل أو لا في تلك الشركة لعدة سنوات، بوب أقيل أو تقال البارحة. So although he worked, or although he was working in that company for many years, Bob was dismissed yesterday. قلت بأن رغم أنه اشتغل، أو رغم أنه كان يشتغل. This is simple past tense، هذا زمن الماضي البسيط، وهذا past continuous بمعنى زمن الماضي المستمر. بمعنى إما نقدر نقول رغم أنه كان اشتغل أو كان يشتغل، بحال. إذن رغم أنه اشتغل أو كان يشتغل في تلك الشركة لعدة سنوات، إذن بوب أقيل البارحة أو ليلة أمس. عفوا هنا يعني نقطة ماشي كما. واحد المسألة أخرى يعني من ناحية ديال النحو أو grammar. This is the passive voice، هذا هو المبني للمجهول. هذا هو المبني للمجهول إن شاء الله كما وعدتكم مازال غادي نشوفوه في المراجعة إن شاء الله. Now we have other linking words or other concession links. عندنا كذلك روابط أخرى اللي هي however, nevertheless, and yet. What do we mean by however, nevertheless, and yet؟ شنو كنقصدو بهم؟ إذن بلا ما تحمقوا راسكم، السيمبل سينونيم واحد المرادف بسيط اللي كنعرفوه جميع هو but. الجميع أكيد أنه كيعرف اللي كاين word اللي هو but. إذن كل يعني however or nevertheless or yet كنقصدو بها بشكل بسيط simply but.
but simply. Now let's study these three sentences نحاولوا ندرسوا ونتأملوا في هاد ثلاثة ديال الجمل. Brain drain is a serious problem to our country. Nevertheless, so many high institutes graduates seek to find a job abroad. بمعنى هجرة الأدمغة هي واحد المشكل خطير. So another synonym of serious هو dangerous كما شفنا قبيلة. Another synonym of serious هو dangerous. بطبيعة الحال عندها two meanings جوج ديال يعني المعاني اللي هي خطير وجدي. شي واحد اللي كنقولو جدي معقول هي serious، ولكن هنا ماشي جدي وإنما خطير. إذا هجرة الأدمغة هو واحد المشكل عويص أو خطير بالنسبة للبلد ديالنا. إذا قد مادام قلت بات هي لكن نعوضو nevertheless بات بمعنى لكن العديد من الخريجين ديال المؤسسات العليا كيبحثوا أنهم يوجدوا عمل في الخارج. إذا nevertheless هي بات. ونفس الشيء كما غنشوف بحال هنا however أو yet. Sue suffers from serious illness. Sue تعاني من مرض خطير، لكن لا تريد أن ترى الطبيب. بشكل بسيط لكن اللي نبغي عفاكم تسجلوا هاد السينونيم هذا اللي هو sickness ديال illness. So illness مرض هو sickness. sickness. illness sickness مرض. هذا النون. شنو هو الادجكتيف؟ شنو هو الصفة أو النعت؟ بشكل بسيط كنحيد دبل اس و ان و اي وكتعطينا sick. إذا نفس الشيء I remove e double s I'm sorry I remove n e double s كنحيد n e double s وكتبقى لنا ill. إذا دابا عندنا جوج المرادفات بالنسبة للadjectives اللي هي sick and ill بلا n e double s. والنون هي sickness or illness. إذن 3 Climate change will have terrible consequences on our planet in the near future. Yet, some governments haven't taken serious measures to reduce greenhouse effect. Or climate change will have terrible consequences in our planet in the near future, but some governments haven't taken serious measures to reduce greenhouse effect. بمعنى التغير المناخي أو التغيرات المناخية سوف يكون لها نتائج أو عواقب وخيمة على كوكبنا planet على كوكبنا في المستقبل القريب. By the way بالمناسبة this is future simple tense. هذا زمن المستقبل البسيط اللي كنعرفوه بالسبجكت بلاس ويل بلاس الانفينيتيف. إذا قلت التغيرات المناخية غيكون لها يعني نتائج أو عواقب وخيمة على الكوكب ديالنا في المستقبل القريب، لكن بشكل بسيط أو إلا أنه بعض الحكومات لم تتخذ
تدابير أو إجراءات جدية. إذن هنا جدية، هنا خطيرة وهنا جدية، إذن جوج ديال المعاني. لم تتخذ إجراءات أو تدابير جدية من أجل التقليص reduce، من أجل التقليص من يعني الآثار أو التأثير ديال الاحتباس الحراري. لا علاقة لها بالترجمة ديال green أخضر وهاوس منزل، لا علاقة لها بالترجمة، وإنما الاحتباس الحراري. Now we have an additional exercise، عندنا واحد التمرين إضافي in which we are going to link or to join sentences in box A with the sentences in box B. قلت بأن عندنا واحد التمرين إضافي اللي من خلاله غادي نربطو ما بين الجمل اللي في الوثيقة A مع الجمل اللي في الوثيقة B to form يعني contrast or concession. بالمناسبة راه contrast واخا عندنا يعني في اللينكينول ديالنا في البداية ديال المقرر contrast بوحدها في واحد الخانة و concession بوحدها، ولكن نقدروا نجمعهم في خانة واحدة. contrast or concession بجوج ممكن نقصدوا بهم التضاد أو التناقض أو التباين. إذن كما قلت غادي نحاول نربطوا هاد الجمل هادو اللي في A بالجمل اللي في B ونستعملهم بطبيعة الحال linking words ديالنا ولا concession links اللي هما nevertheless however or yet اللي كنقصدوا بها كما قلت بشكل بسيط لكن. But before that let's explain vocabulary. نحاولوا نشرحوا الفوكابولاري ديالنا بالنسبة لهاد الجمل هادو. 1. Humor is invaluable to the quality of our life. بمعنى الفكاهة هي ما عندهاش ثمن، لا تقدر بثمن. ملي كنقولوا لا تقدر بثمن ماشي الجانب السلبي منها، ما عندهاش ثمن. is very precious، très précieux. إذن الفكاهة هي واحد يعني لا تقدر بثمن بالنسبة لجودة الحياة quality of life or the quality of our life هي يعني ثمينة بالنسبة لجودة الحياة ديالنا. بالنسبة لتو عندنا money doesn't mean happiness، المال لا يعني السعادة. 3. Reading is an important activity for our brains. القراءة هي واحد النشاط مهم بالنسبة لأدمغتنا. In B, many people are becoming very materialistic. العديد من الناس يصبحون this is present continuous بالمناسبة، هذا المضارع المستمر، نشوف هادشي إن شاء الله من بعد. العديد من الناس يصبحون يعني ماديين جدا، ماديين جدا. الناس يعني كيفكروا في المادة بزاف. B. This activity is neglected by many youngsters. هذه أو هذا النشاط مهمل أو أهمل من طرف العديد من الشباب، من العديد من الشباب. C. Many people spend days if not weeks in a stern mood. العديد من الناس يقضون، المعنى ديال to spend عندها جوج المعاني، يقضي ويصرف. to spend money يصرف مالا، و to spend days or to spend time يعني قضى وقتا، قضى أياما إلى آخره. إذن العديد من الناس يقضون أيام إن لم نقل أسابيع في أو بمزاج عكر.
إذا mud هو المزاج. stern يعني bad. mud مزاج سيء أو مزاج عاكر. إذا اعتمادا على الفهم ديالنا يعني الكلمات أو الجمل ديالنا، شتا هي اللي عندي الجملة اللي في بالي اللي غادي تناسب humor is invaluable to the quality of our life. Of course see. علاش؟ لأن المعنى ديالها يعني الفكاهة هي واحد الشيء، أو لا الفكاهة هي يعني ثمينة أو شيء لا يقدر بثمن بالنسبة للجودة ديال الحياة ديالنا. لكن but nevertheless however or yet، لكن رغم ذلك، بالرغم من ذلك، مع ذلك، إلا أنه، كلهم هذه المفاهيم ممكننا نعبروا عليهم في هذه الحالة هذه. إلا أنه العديد من الناس يقضون أيام إن لم نقل أسابيع بمزاج يعني عاكر. 2. Money doesn't mean happiness. Of course it should be linked to A. خاصنا نربطها مع A باش تعطينا المعنى ديال المال لا يعني السعادة. nevertheless however yet but لكن رغم ذلك إلا أنه العديد من الناس يعني كيصبحوا أو لا أصبحوا ماديين أو كيفكروا يعني في المادة. The last 3. Reading is an important activity for our brains. القراءة كما قلت هي نشاط جيد أو مهم ل يعني الأدمغة ديالنا. nevertheless however yet but إلى آخره. هذا النشاط هذا إلا أنه رغم ذلك، بالرغم من ذلك، هذا النشاط أهمل من طرف العديد من الشباب. إذن هكذا كنكونوا أعزائي التلاميذ الثانية بكالوريا، كنهيو الحصة ديالنا على أمل اللقاء بكم إن شاء الله في حصة مقبلة. كنتمنى لكم التوفيق وشكرا على المتابعة. Thank you very much for watching.